Salam tout le monde. غادي نكملوا على البوندول élastique. ديك المره شفنا l'équation différentielle والحل ديالها. دابا غنشوفوا لو كوتي انرجيتيك وغادي نبداو بلينيرجي سينيتيك. هذيك لا ماس اللي تتمشي وتجي تدبدب كي اوسي لاصقه في لو رسول عندها انرجي سينيتيك à chaque instant اللي هو 1 demi m x point au carré. Il y a 1 demi m v carré. هذا énergie cinétique. Ça c'est la masse. Ça c'est la vitesse. إلا كنتو مسمي لاكس y غديروا y بون كاري. كان لاكس سميتو z غديروا z بون كاري. ولا في x كاري في y كاري في z كاري. سي لا ميم شوز. جو رابيل كو غادي نذكر بان x بوين راه هي في x. هي لا فيتيس وفق لاكس x اللي عندكم. هذه هي x بوين. هي لا ديريفي ديال x ليكواسيون اورال بارابور او طون. صافي مزيان. ولا باقي عاقلين على x هي xm cos de pi sur t fois petit t plus phi. إلا بغينا نديريفيوها غادي نصيبو هي moins xm de pi sur t sin ديك اللي شفنا ديك المره الحل ديال ليكواسيون ديفيرونسيال اللي هو ليكواسيون اورال تنديريفيوها دابا. هذا هو لا فيتيس avec le temps. Voilà comment change la vitesse. لأن الموفمون est sinusoïdal. حتى la vitesse غتكون sinusoïdal. هذه هي la vitesse. moins xm de pi sur grand T sin داكشي اللي بقى. هذا هو la vitesse. هذا l'énergie cinétique. تكونوا حاطينو باركو سي en joule. C'est une énergie. Attention. ندوزو deuxième énergie. هو l'énergie potentielle élastique. هو par définition هو 1 demi k l'allongement au carré plus une constante تنديتيرمينوها بلي كونديسيون اللي تعطيكم انيسيال. اون جينيرال الي نول اون جينيرال سي توجور اون جول. اكس هي لالونجمون هو ليكواسيون اورال هو لا سوليسيون ديال ليكواسيون ديفيرونسيال هي اكس ايغال اكس ام كوس دو بي سور تي تي بلس في. صايي دونك هاد لينيرجي بوتونسيال لاستيك elle dépend du temps. واخا لو طون ما بينش راه داخل في اكس لحقاش اكس فيها لو طون. صافي او سي حتى هو اكس بوين راه فيها لو طون. ها هي لا فيتيس فيها لو طون. فيز اتونسيون. دونك لا سوم ديالهم هو لينيرجي ميكانيك. لينيرجي ميكانيك سي لا سوم ديال او سي بلس او بي او بار ديفينيسيون. سي دونك هو 1 demi صايي ام اكس بوين او كاري بلس 1 demi k هي la raideur du ressort, l'allongement au carré à chaque instant, plus une constante C, et en général, c'est voir, c'est vrai, hein? Ça dépend des conditions. Voilà l'énergie mécanique, c'est toujours en joule, l'énergie mécanique. Si je veux représenter les trois énergies dans un seul diagramme, avec le temps, voilà ce que l'on trouve. On trouve, bien sûr, parce que le mouvement se fait entre moins x max et plus x max. لأن la masse تتمشي وتجي تتمشي وتجي la masse تدبدب تدير aller retour. donc c'est un mouvement qui est limité. ما تقدرش تخرج على هذه القيمه بحال ما بين ناقص 5 زائد 5 ناقص 5 زائد 5 en passant par l'équilibre اللي هو O. donc غنصيبوا بان الانرجي بوتونسيال ديال بحال هكا سي اون بارابول اللي عندها ان مينيموم. والإنرجي سينيتيك العكس سي اون بارابول مقلوبة لأن لورسك لون أوغمونت الأخرى ديمينيو. عندهم دو رول متعاكسين ولا سون ديالهم هو هذا هو الإنرجي. هذا اللي تندير دابا أونغرا هذا هو إنرجي ميكانيك. دونك هذا سي لينيرجي ميكانيك. هاد لا كورب اللي بارابول دي زون أو سي لينيرجي بوتونسيال إلاستيك. وهذه سي لينيرجي سينيتيك. تكونوا حافظين الدياغرام عيد تشوفوا لا كورب تعرفوها. دونك اللي مقلوبه كوم سا سي انرجي سينيتيك. اللي ديزا من او هكا وعاديه كوم سا دايره بحال ان بول سي لينيرجي بوتونسيال. ولي كونستانت سي لينيرجي ميكانيك. هذه في حالات الا ما كان عندنا الاحتكاك لا والو ستاد ان سيستيم كونسيرفاتيف ما كاينش ضياع ديال لينيرجي. صحيح سي فري امبورطون. وهاد النقطه اللي تيتلاقاو فيها هاد النقطه اللي تيتلاقاو فيها سواء في النقطه ا ولا النقطه بي ديك الساعه تكون عندنا اون ا ولا اون بي. عندنا او سي تساوي او بي او.
c'est important. مثلا en A ou B. Les deux énergies تكونوا égales. EC égale EP. Ça y est. Ça, c'est pour le point A ou le point B. Or, on sait que l'énergie mécanique, on va terminer tout de suite, c'est EC زائد l'énergie potentielle. هذه l'énergie mécanique elle est constante. إذا كانت هذه constante وهذه نقصت، الأخرى غتطلع. أو العكس. دونك إما وحدة غتنزل والأخرى غتطلع، ولا وحدة غتكون نول والأخرى ماكسيمال. دونك supposons EC est nul. إذا كانت EC est nul, EPE est max. دونك من اليوم اللي بغى يصيب لينيرجي مثلا ميكانيك يعطي الوحده صفر، حيت ملي تتكون وحده صفر الاخرى تتكون ماكسيمال، لان بجوج بحال ان بالانس. اذا كانت هذه مثلا هاد لينيرجي ميكانيك هي 10 وكانت او سي هي 8، هذه غتكون جوج. ولا كانت او سي هي جوج الاخرى غتكون 8. ولا كانت او سي 0 هذه غتكون هي 10. دونك لينيرجي ميكانيك راه هي وحده فيهم ماكسيمال، راه هي اما او سي ماكس أو l'énergie mécanique المهم ماشي في التمارين، هي l'énergie potentielle max. سي امبورطون شي هاد العلاقات اللي عطيتكم دابا هما اللي غتسيبوها في التمارين. اشنو هو سي ماكس؟ هو ان دومي لا ماس لا فيتيس ماكسيمال او كاري. سي امبورطون سا نتوما تشوفوا في التمارين. وشنو هو لا فيتيس ماكسيمال؟ غتمشيو للديريفي ديال ليكواسيون اورال، داكشي اللي في الكوسينيس هو اكس ماكس. قبيله شفناه هو ناقص اكس ماكس، ديك ناقص يحيدو ديروا حكايه كونكاري تمشي، هو ناقص اكس ماكسيمال دو بي سور لا بيريود. دونك جو انا نكتب لكم هنايا. دونك اكس بوين ماكس زعما لا فيتيس ماكسيمال اقصى سرعه ديال ديك لا ماس اللي لاصقه في النابض، تكونوا حافظينه هو اكس ماكسيمال. ما شغلناش في الموا لان اوكاري غتمشي للموا دو بي سور غران تي. ناخذ لا فالور ابسول تكون بلوس ولا مهم تيهمناش. هذا هو اكس ماكس. غديروا هنايا عندكم ماس وغتسيبوا لينيرجي ميكانيك. سي امبورطون سا. الا كانت هي لينيرجي بوتونسييل تنعرفوا لينيرجي بوتونسييل هو ان دومي كا اكس mais هنا ماكسيمال. دونك سي ماكسيمال او كاري. و اكس ماكسيمال هو لامبليتود تيكون في لا كورب اللي تيعطيو لكم وغتسيبوا. دونك اللي بغى يسيب انرجي ميكانيك في شي اكزرسيس يفكر ديما في هاد العلاقات راه تحتاجهم. تاخذوا لينيرجي سينيتيك تديروا ان دومي ام اكس بوان ماكس او كاري، او ان دومي كا. الا عندكم كا ها اللي غتخدموا، الا عندكم لا ماس اللي غتخدموا. دونك هاد لي فورميل اللي تيليقوا تحسن نحسبوا انرجي ميكانيك، ونقدر نحسب اما لا ماس واما لا ريدور كا، وتنزيد ندمج معاهم لا بيريود. شي هاد لي فورميل اللي عطيتكم دابا هما التمارين، هما الباك راسين دو ام على كا. شي اللي كنتو عندكم عارفين هادو هاد فيش كلشي. دونك الا بغيت لا ماس نقدر نخرجها من هنا، الا بغيت كا نقدر نخرجها من هنا. غتقول لي فين هو انرجي ميكانيك؟ تعطيكم الغراف، تعطيكم هاد لا دروات ديال الكويله اوريزونتال، تيكتب لكم مثلا هنايا 4 10 موان 2 جول. هذيك هي الانرجي ميكانيك. سي لا فالور اللي هنايا اللي ديزامنا او ام تكون انرجي ميكانيك توتال. اتونسيون راه الغراف راه هو كلشي. غتحفظوا هاد العلاقات ولا بروشين فوا غنديروا دي زيكزارسيس. فوالا بور هاد البوندو الاسيك اون لا توتالمون ديتيرميني. الله يعاونكم.